السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة مطبخ أم جنات. اليوم غادي نحضر معكم حوتة معمرة في الفران اللي كتجي بصراحة رائعة، لا في المذاق ديالها لا في الشكل ديالها. نمر مباشرة للمقادير وطريقة التحضير. عندنا حوتة بهذا الحجم هذا، عندنا هنايا مطيشه كبيره اللي حكيناها، يعني نقيناها وحيدنا لها الزريعه ديالها وحكيناها. عندنا معلقه كبيره ديال المطيشه ديال الحك. عندنا مصير اللي قطعناه، طريف ديال المصير اللي قطعناه هكا على شكل مربعات. عندنا الحوت ابيض، انا عندي الفرخ استعملت غير الفرخ، اي حوت كان عندكم القيمرون اللي كنعمروا به. وعندنا العطريه معلقه كبيره معلقه صغيره مملوءه ديال الخرقوم. عندنا معلقه صغيره مملوءه ديال التحميره. عندنا معلقه صغيره ونص ديال الملحه. وعندنا معلقه صغيره مملوءه ديال السكينجبير. وعندنا نصف معلقه ديال القرفه. وعندنا معلقه صغيره مملوءه ديال الكمون. وعندنا راس معلقه ديال الابزار. بالنسبه للابزار يعني لكم الاختيار، يعني على حسب الرغبه. وعندنا جوج معالق كبار يعني خلط ما بين المعدنوس والقزبر ديال الربيع. وعندنا نصف حامضه اللي غادي نعصروها على لاصوص ديالنا. وعندنا الزيتون اللي قطعناه هكايا دوائر صغيره. وعندنا فيرميسيل اللي غادي نعمرو بها الحوته ديالنا. وعندنا كاس ديال زيت الزيتون وكاس ديال الماء اللي غادي نمرقو به. والتزيين كيبقى على حسب الرغبه. انا غادي نزين بشرائح ديال الحامض والفلفله. اول حاجه غادي نبداو بالتشرميله ديالنا. غادي نوضع المطيشه ديال الحك، قلنا معلقه كبيره، مطيشه وحده اللي حكيناها على هذا الشكل، وهكا طريف ديال الحامض ديال المصير اللي قطعناه. غادي نضيف العطريه كما قلنا، معلقه صغيره ديال الخرقوم مملوءه، معلقه صغيره مملوءه ديال التحميره، معلقه ونص ديال الملحه. عندنا راس معلقه ديال او نصف معلقه صغيره ديال الابزار. عندنا معلقه مملوءه ديال الكمون. وعندنا نصف معلقه صغيره ديال القرفه. ومعلقه صغيره مملوءه ديال السكينجبير. غادي نضيف جوج معالق كبار ديال الربيع. كاس ديال زيت الزيتون، اللي بغيتو دير الزيت الاخر لكم الاختيار. وعندنا كاس ديال الماء اللي غادي نضيفو على المرق ديالنا. وغادي نضيفو 3 الفصوص ديال الثومه اللي سبق ما ذكرتهمش لكم، 3 الفصوص ديال الثومه اللي حكيتهم على هذا الشكل هذا. غادي نخلط هاد المكونات هادو. الشرموره كتجي على هذا الشكل هذا رائعه. دابا غنجي ناخذ المقيله ديالي اللي غادي نشحر. اول حاجه غنشحر الحوت ديالي. غادي ناخذ من هاد الشرموله هادي غناخذ واحد 2 معلقات اللي غادي نشحر فيه هاد الحوت هذا. وغادي نتلاقاو بعد ما نشحر الحوت ديالي. بعد ما شرملت الحوت ديالي بهذيك الشرموله، دابا غادي نضيف عليه الفيرميسيل. ممكن تعوضوها بالروز، حتى الروز كيجي زوين. غادي نخلط هاد الفيرميسيل هادي مع هاد المكونات. باش تشرب لينا حتى هي العطريه وتجي لذيذه. وغادي نضيف الزيتون. وغادي نعصر نصف حامضه على هاد المكونات هادي.
وغادي نخلط مع ثاني هاد المكونات هادو باش يتجانسوا مع بعضياتهم. هاد الحوتة كتجي لذيذه بصراحه، خصوصا بهاد الحشوه هادي اللي كتجي رائعه في المذاق ديالها. الا بغيتو تزيدوا شويه الحار تزيدوا الحار، يعني الهريسه. ودابا غنجيبوا الحوته ديالنا اللي غادي نعمروها. نعمروها مزيان. انا غنكتفي بهذا القدر هذا، يعني الحوته ديالي هزت لي هذا القدر هذا. بعد ما عمرت الحوته ديالي دابا غادي ناخذ البرا والخيط باش غادي نجمع عليها يعني الكرش ديالها باش ما يخرجش لينا هذيك الحشوه. على هذا الشكل هذا، يعني نبعدو هكايا الضربات بالبرا. هاد البرا هادي باقا جديده، الخيط كذلك، ومع ذلك كنغسل الخيط. بعد ما عمرت الحوته ديالي وجمعت ليها هنايا الكرش ديالها البرا والخيط، يمكنكم ديروا هكا البرا والخيط ولا ديروا له كيرضون بحال هكايا تجمعوا به هنا باش ما تخرجش لكم الحشوه. ودابا غادي نمروا باش نوضعوا عليها هاد الشرموله هادي اللي درنا. كتجي لذيذه هاد الحوته هادي، غير جربوها وإلا عجباتكم يعني ما تنسونيش التعليقات ديالكم. نفرغوا على الحوته ديالنا من الفوق. غير المنظر ديالها غزال. وبالنسبه للتزيين انا ما غاديش نزينها دابا، لان غادي ناخذ هاد الشرائح هادو ديال الفلفله غادي نشحرهم في المقله مع شويه ديال الزيت، نخلي حتى تخرج الحوته ديالي، عاد غادي نزينها من الفوق. ودابا غادي نشعلوا على الفران حتى طيب لينا، يعني طيب لينا مزيان، ونهبطوها من التحت باش تحمر لينا الوجه ديالها. ونتلاقى معكم بعد ما تخرج من الفران. ها هي الحوته ديالنا وجدات، جات على هذا الشكل هذا. شفتي كتجي محمره، وحتى المريقه ديالها خاطره الصراحه، المذاق ديالها لذيذ. وانايا بالنسبه للزين زينتها بشرائح ديال الفلفله كما سبق ليا وذكرت لكم. شديتهم شحرتهم غير شويه هكا بزويته، غير ديتهم وجبتهم وحيت وزينتهم عفوا بالشرائح ديال الحامض، ودورت عليهم هكا زويتينات من الجناب. كتجي غزاله غير جربوها البنات. وهذه هي العماره ديالها من الداخل، شتي كتجي
جديده بزاف، ماشي حيت تكون فيها البنات، بصراحه كتجي لي رائعه. انا هاد الحوته هادي رافقتها هنايا بصلاد ديال الفلفله كما كتشوفوا. هاد الفلفله هادي شديتها شويتها نقيتها، حيت الزريعه ديالها من الداخل، ونصبتها يعني تتبيله بشويه ديال الكمون، شويه الملحه، شويه الزيت. والرئيسي في هاد السلطه هادي هو المصير اللي كيعطي واحد الذهب الجديد. ودرت واحد الفص ديال الثومه اللي شديتو وحكيتو. كتجي رائعه هاد السلطه هادي ديال الفلفله، عندها واحد المذاق اللي هو خطير. ورافقتها كذلك بالزيتون مشرمل اللي سبق لي حطيته لكم في الفيديو السابق، اللي كيجي غزال، اللي كنرافقوه هكا بالاطباق ديالنا خصوصا مع الحوت. وهاد لاصوص ديال المطيشه اللي كتجي حتى هي غزاله. هنا خديت 3 المطيشات حكيتهم، حيت لهم الزريعه وحكيتهم في الحكاكه ديال المطيشه، ونصبتهم كذلك بشويه الثومه وشويه ديال الكمون الملحه والزيت، ودرت معها شويه الماء ورديتها كطيب حتى شربات لينا. جات على هذا الشكل هذا، حتى هي كتواتى بزاف مع الحوت. وهاد البيضه حتى هي كذلك. هاد البطاطا هادي نقيتها قطعتها دوائر وسلقتها، وخديت واحد شويه الشرموله من الشرموله ديال الحوت ودرتها في واحد اللاطه ديال الفران، وخشيتها تحمرات ليا من التحت ومن الفوق. ورافقت بها الطبق ديالي ديال الحوت بصراحه اللي كتجي غزاله حتى هي وبنينه، كتواتى مع الحوت. والخبيز ديال الدار كما كتشوف اخواتي، يعني القمح ما فيهش الفورص، غير القمح ديال الدار اللي كيجي غزال. وعصير ديال الليمون اللي هو طبيعي 100%. هي غديوه اللي كتجي رائعه بصراحه وزوينه. كنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. ولا عجبكم هذا الفيديو هذا ما تبخلوش عليا باللايكات والتعليقات ديالكم. وكنقول لكم بسلامه وشكرا، الى وصفه جديده ان شاء الله.